عسلامة، مرحبا بكم في قناة عائلة فاطمة ومنظر في فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. كما تشوفوا الفيديو نتاعنا بكله شوكولاتة، العشاق الشوكولاتة باش يشيخوا على الفيديو هذايا. donc اليوم باش نعملوا بسيسة بالشوكولا. كما تشوفوا عندنا البسيسة هذيك اللي عملناها في الفيديو السابق، نخليكم في صندوق الوصف. وخلطت زاده فيديو، عملت فيديو اخر زاده نتاع تخليط البسيسة بالفاكهة والشوفان، donc نخليكم في صندوق الوصف. عندنا لهنا الشوكولاتة، لازمكم كي تستعملوا الشوكولاتة لازمها تكون couverture. انا ما عنديش couverture، عندي الشوكولاتة هذيك مانيش باش نستعملها، donc باش نستعمل الشوكولاتة ال tartinée. لهنا pépites chocolat، الشوكولاتة الصغيرة ذيك باش نزينو بها. وعندنا لهنا الكاكاو المر، ماهوش الحلو نتاع الشوكولين، مر باش نكهو به البسيسه نتاعنا. لهنا عندنا ال tartinée هذيك باش نستعمل الشوكولاتة هذيك، وانتم كان عندكم شوكولاتة couverture تنجموا تعملوا الشوكولاتة couverture معاها شوية زيت، وزيت ماذا بكم زيت قطانيه، ما تعملوش زيت زيتونه خاطر المطعم نتاعها باش يتبدل من بعد. توكا باش ناخذ البسيسه نتاعي، انتم تاخذوا ال quantité اللي تحبوا عليها. انا خذيت 100 غرام بسيسه وعليها presque 15 غرام كاكاو، مغرفتين كيكا صغار كبار معبين يعني مليانين كاكاو، ما بين 10 و15 غرام. انتم كان ما تحبوش تحطوا الكاكاو عادي ما تحطوش. وكان وصلتوا لهنا ما تنساوش تعملوا اشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنذر و j'aime للفيديو، وعندي برشا وصفات اخرين ان شاء الله على قريب تنهبطها لكم. لهنا البسيسة متاعنا ياسر مزيانة وبنينة بنينة على الاخر. باش نخلطوا الكاكاو متاعنا بالقدا باش يتجانس في الخليط اللي عنا، وانتوما كان تحبوا تزيدوا تغربلوه باش يدخل الخليط في بعضه عادي. لهنا باش ناخذ كما تشوفوا الشوكولاتة متاعي ذايبه، ما تستحقش اصلا باش نحطها في bain-marie يعني حمام مائي، ذايبه على الاخر. وانتوما كان باش تستعملوا شوكولاتة couverture donc ذوبوها وتخلوها تبرد شوية، ومن بعد تستعملوا معاها شوية زيت باش ما تجمدش تبقى طرية. هنا باش نزيد الشوكولاتة متاعي tartinée، وباش نزيدو بشوية بشوية. انتوما والنوع الشوكولاتة ال tartinée، ساعات تلقى شوكولاتة جامدة برشا هذيك ما تستعملوهاش. اللي عندي انا الماركة هذيا طرية على الاخر وال goût متاعها ياسر بنين محلاه. donc باش نبقى نخلط بشوية بشوية. لهنا نجمو نزيدو الزيت عادي ما يقلقش، وحتى في المطعم من بعد ما تحسوش اللي هو زيت قطانيه. وردوا بالكم تستعملوا الزيت زيتونه خاطر يخلي مطعم قوي على الاخر وينحي لكم ال goût تاع الشوكولاتة. donc نخلطوا شوية هكا وشوية هكا. كان نتوما في طقس سخون برشا والشوكولاته نتاعكم tartinée جارية على الاخر، donc ما تستحقوش الزيت. وكان كيف هكا الطقس بدا يبرد هكا شوية، donc تستحقوا شوية زيت. لهني استعملت شوية ماك الزيت هذاك ونخلط ونحسها جامدة، نحط شوية زيت. وانتوما كان عندكم les gants تنجموا تستعملوا les gants خير، انا ما عنديش les gants. كان تستعملوا les gants فيسع فيسع العملية ما تطلبش منكم برشا وقت، فيسع تتخلط لكم عجينه الشوكولاتة البسيسه بالشوكولا. لهنا ما نزيدو حتى اضافه اخرى، juste كان الزيت. من بعد حبيت نزيد شوية عسل، donc انتوما ما تزيدوش العسل خاطر العسل يعطي التعليكه ويشيح لكم ال texture. كان باش تاكلوها وكمية صغيرة باش تاكلوها donc في جمعه عادي ما يقلقش. وكان تحبوا تخلوها مده شوية اخرى تلقوها يابسة شوية، donc ما تستعملوش العسل خاطر يعمل التعليكه، لكن يبقى الطري ماهوش بيبسش فيسع فيسع. donc انا باش نحط presque مغرفه ونص ولا مغرفتين من بعد تشوفوهم عسل، وباش نخلطهم مع الخليط. لهنا نبقى نخلط بشوية بشوية، وكان حسيت الخليط نتاعي جامد donc نزيد شوية زيت، والزيت عادي ما يقلقش، جربوها بزيت القطانيه، وبطبيعته زيت خفيف وما فيهوش لا مطعم لا ريحه. donc باش تجيكم الخليط نتاع البسيسه بالشوكولاته ياسر. لهنا نبقى نخلط بالقدا بالقدا الخليط نتاعي كيما حكيت لكم. كان جات اللي عندكم les gants فيسع فيسع تخلطوا الخليط اللي عندكم. donc لهنا باش نبقى نزيد شوية شوكولا وشوية زيت، ما تكثروش انتوما من الزيت باش ما تجيش سايله برشا. لهنا باش نزيد، شفتوا ال texture محلاها. لهنا باش نزيد presque مغرفه عسل، donc انتوما ما عندكمش عسل ما تزيدوش، وكان عندكم كمية صغيرة وعندكم تواجد العسل عادي تنجموا تزيدوا، ماهوش باش يشيحها برشا، juste باش تتبدل لكم ال texture. تولي فيك التعليكة بنينة، هي ماهيش خايبة، اما انتوما خلوها juste كان بالشوكولا اكاهو. كيما تشوفوا لهنا تحسوها بدات تجمد، ماهيش كيما خلطتها من بكري. كيما تشوفوا ال texture قعدت هكا شويه. نجمو نزيدو الزيت عادي ونخلطو الخليط متاعنا، ومن بعد باش نعبيو في حكه بلار. كما تشوفوا هذيك هي الكميه juste اللي استعملتها، وحتى كي ذقتها ما عطتنيش لا مطعم لا ريحه، فيها ريحه شوكولا والكاكاو وريحه البسيسه، الفاح متاع البسيسه. donc لهنا باش نزيدوها شويه زيت، في بالي باش ترخاف شويه، بقت فيها هيك تعليكه عادي ما تقلقش، خاطر باش ناكلوها بالوقت ماهيش باش تبقى برشا. donc من بعد باش نحطها تستحفظ عليها بحكه بلار وعادي تبقى البرا ما تقلقش. donc انتم استعملوا كميه صغيره باش تبقى لكم البرا، خاطر كي باش تحطوها بالطبيعه في الفريجيدين وهي فيها الشوكولا باش تجمد لكم. donc لهنا باش ناخذ الحكه نتاعي بلار باش نبقى نعبي فيه. كيما حكيت لكم شفتوا ال texture هذيك جراء اللي زدنا شويه اعصاب، عطت التعليكه في البسيسه كي نهزوها ما تهزش بسهوله. كما تشوفوا برغم ال quantité اللي زدتها ماهيش برشا وعطت التعليكه. donc انتم ما تزيدوش العسل، مش الزيت، ما تزيدوش العسل، donc تخليوها juste كان بالزيت وشوكولا. لهنا باش نزيد pépites chocolat في الوسط الدبوزه متاعي. انتوما ما تحبوش تزيدوا ما عندكمش هذيك عادي تخليها juste بالشوكولاته tartinée وبالكاكاو اكاها. ونصيحة أخرى باش تستحفظوا بالبسيسة متاعكم، أي أنواع متاع البسيسة، donc المغارفة اللي تذوقوا بها ما تعاودوش تدخلوها في الحكة هي بيدا. donc تاخذوا ال quantité اللي تحبوا عليها في كيس ولا في صحن صغير وتاكلوا منها، مش juste هاني محطوطة في الحكة هاني نهز بالمغرفة وناكل بنفس المغرفة. المغرفة اللي دخلتها وكليت بها أكا هو ما عادش تعاود ترجعها في الحكة، خاطر يتبدل المطعم متاعها و déjà في ساعة تفسدلكم، سواء كان معجون سواء كان بسيسة أي حاجة المغرفة تستعملها ماذا بيك ما عادش تعاود تحطها في الحكة متاعكم. لهنايك و déjà الحكة هي معقمة، مغلينها في الماء ومعقمة باش ما تفسدلناش البسيسة متاعنا. ولهنا كملنا البسيسة juste باش نزينها شوية بال pépites chocolat كيما تشوفوا، وال texture متاعها ياسر بنينة على الاخر، ونتمنى تجربوها وانتظروني في فيديو قادم باش نعمل برشا recettes اخرين متاع بسيسة بقدرة ربي. وباش نهبط لكم لهنا اخترت باش نحط كل فيديو وحدهم باش تستفادوا خير من اللي تبقى بالفيديو كامل فيه برشا مقتطفات. donc كل recette باش نحطها فيديو وحده احسن باش تستفادوا خير. لهنا كما تشوفوا ال texture نتاعها ياسر مزيانه وما تحطوهاش في ال frigidaire، donc خليوها البرا ما يطيح حتى، خاطر ال quantité اللي عندنا ماهيش كبيره برشا. وانتم تبعوا النصائح اللي حكيناها في الفيديو باش تتحصلوا على بسيسة شوكولاتة ياسر مزيانة وال goût متاعها ياسر بنين. donc المغرفة كيما وريتكم تحطوها ما عادش تعاودوها في البسيسة، مادام ما ذقتوا منها ما عادش تحطوها تعاودوا تهزوا بها مرة أخرى. donc لهنا هذيا الشوكولاتة اللي استعملناها ياسر بنينة. تاكا وصلنا لنهاية الفيديو، انتظروني فيديو قادم، bye.